السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 48 من كتاب بور كومونيكي اون فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا ايفالياسيون، التقويم، أسبوع الخامس. حنا مازال في لو تيم ديال ما نوريتور اي ما سونتي، يعني تغذيتي وصحتي. حنا في اكتيفيتي اورال. هنا شنو عندنا اليوم؟ عندنا واحد لا بوند ديسيني. لا بوند ديسيني، شنو هي لا بوند ديسيني؟ هي الشريط المرسوم، شريط من الرسومات. هنا كيكون واحد الرسم وكيكون معاه جملة أو جملتين اللي كتعبر على مضمون داك الرسم باش تحكي لنا واحد الحكاية. شنو هي الحكاية اليوم؟ هي الحكاية ديال واحد الفأرة مع وليداتها، طيب لهم الصوبة بالروز والخضرة. حنا نشوفوا القصة نشرحوها ونقراوها ومن بعد نجاوبوا على الأسئلة. مامون سوري، يعني أمي الفارة، مامون سوري يعني أمي الفارة، غونتر à la maison، رجعت للدار، avec مع سي سي بوتي، مع ستة الفيران وليداتها. عند جوج ربعة ستة ديال الفيران وليداتها. سي سي بوتي يعني صغارها، مع صغارها الستة. elle porte، شنو هزة في يديها في هاد الصاك هذا؟ elle porte des légumes، هزة معها الخضرة. d'abord، شوفوا الصورة الثانية. d'abord يعني أولا. maman souris يعني أمي الفارة. lave يعني غسلت في لافابو غسلت فيه الخضرة. لاف ابلوش، شنو هي ابلوش؟ هي كتقشر بطاطا. ابلوش هي كتقشر، ابلوش لي ليغوم. اذا اول حاجه دارت دخلت حطت الخضره في لافابو غسلاتها، ثم دابا راها كتنقيها. ابلوش اذا لاف هي غسلت، ابلوش هي كتقشر، لي ليغوم كتقشر الخضره. نشوفوا الرسم الثالث. هذا الديسان هذا الثالث شنو فيه؟ ensuite من بعد. إذا شفنا دابور أولا، شفنا ensuite وبعد ذلك elle coupe les légumes، غسلتهم قشرتهم ومن بعد ما قشرتهم دابا كتقطعهم. elle coupe les légumes et elle ajoute du riz، وزادت عليهم الروز. عفوا هاد زاد ما كتقراش. ajoute du riz، زادت عليهم الروز. du riz يعني الأرز، واضح؟ ثم بعد ذلك الصورة الرابعة شنو فيها؟ هي هذه الصورة الرابعة. elle verse قلبت، نتوما كتشوفوها كتقلب. elle verse les légumes، قلبت الخضرة. dans une grande marmite، فين قلبتها؟ في واحد المرميطة كبيرة. dans une grande marmite، واضح؟ هي المرميطة جميلة كبيرة. نشوفوا الصورة الأخيرة شنو قالت لينا؟ هي حطت دابا الماكلة راه واجدة ملي طابت، هي كتحطها في الطابلة، وليداتها هما كيتسناو. واش قالت لهم؟ venez les enfants la soupe est prête. venez les enfants la soupe est prête. اجوا أيها الأطفال دابا راه الماكلة واجدة. نعاودو هاد لابوند ديسيني، نعاودوها كلمة بكلمة. maman sourit rentre à la maison avec ses 6 petits. Elle porte des légumes. Maman souris rentre à la maison avec ses 6 petits. Elle porte des légumes. عاودو. Maman souris rentre à la maison avec ses 6 petits. Elle porte des légumes. D'abord, maman souris lave et épluche les légumes. D'abord, maman
sourit, lave et épluche les légumes. D'abord, maman sourit, lave et épluche les légumes. D'abord, maman sourit, lave et épluche les légumes. Ensuite, elle coupe les légumes et elle ajoute du riz. Ensuite, elle coupe les légumes et elle ajoute du riz. Ensuite, elle coupe les légumes et elle ajoute du riz. Ensuite, elle coupe les légumes et elle ajoute du riz. Thomas. Elle verse les légumes dans une grande marmite. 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 Venez, les enfants, la soupe est prête. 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 إذن هذه هي لا بوند ديسيني شفناها اليوم، هذا الشريط المرسوم أو الشريط المصور. إذا فين شنو هما لي بيرسوناج اللي كاينه في هذا النص، يعني الشخصيات ديال هاد لا بوند ديسيني، هاد الحكايه شنو الشخصيات اللي فيها. شفنا الشخصيات هما اون سوري، واحد الفأرة، اي سي بوتي وصغار، وها هما الشخصيات، إذا هما لي بيرسوناج. لو ليو ديال ليستوار، فين كتوقع الحكايه، فين كيوقع هادشي، كيوقع في لا ميزون ديالهم، يعني في داك الجحر ديالهم ديال دوك الفيران. شنو هو المفردات اللي تعلمنا اليوم؟ تعلمنا ليغوم هي الخضر، لو ري تعلمنا هو الروز، تعلمنا مارميت هي المرميطه هي هادي، تعلمنا سوب هي الصوبه او الحريره، تعلمنا ابلوشي هي كتقشر، تعلمنا كوبي كتقطع، تعلمنا فيرسي كتقلب، قلنا بخيت يعني راه واجده الماكله. اذا تعلمنا مجموعه من الكلمات الجديده. واضح؟ شنو السؤال اللي يقدروا يطرحوه دوك الصغار؟ يقولوا مامون كيسكون فا مونجي، شنو ناكلو مامون كيسكون فا مونجي. ولا ممكن يسولها مامون كيسكو تو ا بريباري بور لو ديني، شنو وجدتي للعشاء. شنو تقدر تقول لهم؟ هي اون سوب او ليغوم، وجدنا الصوبه بالخضره. وهكا كملنا صفحه 48. الى اللقاء.